ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد. وحشتني قوي الفيديو اللي فات. اولا كده حابه اشكركم على تعليقاتكم الحلوه اللي بتشجعني. وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الاضحى. النهارده بقى هنعمل ايه بمناسبه عيد الاضحى؟ بقى هنبدا كده نعمل وصفات حلوه عشان العيد، بقى نعملها بقى باللحمه والحاجات الحلوه دي. هنعمل ايه بقى النهارده؟ هنعمل طاجن باميه بالعكاوي، حاجه كده تحفه قوي. ونعملها بطريقه حلوه، ولا هتلاقوا فيها ايه يعني. في ناس ايه بتقول العكاوي بتلاقوها ايه يعني زفره شويه، لا. الطريقه دي هتلاقوها ايه يعني مش تفرح خالص والله، وهتلاقوها حلوه قوي. وان شاء الله كده الفيديوهات الجايه كده كلها هتبقى ايه ان شاء الله، يعني ربنا يسهل وصفات ايه عشان عيد الاضحى. وكل سنه وانتم طيبين. تعالوا كده نشوف الطريقه مع بعض. كده بقى معانا زبده، ومعانا توم مفروم وبصل مفروم، ومعانا باميه والعكاوي، ومعانا بصل وطماطم وتوم فصوص. يعني ايه التوم مش فارمينه. ومعانا نص كيلو طماطم مضروب ومتصفى. هنبدا بقى نعمل ايه؟ نبدا بالعكاوي. حله على النار بقى ونسخنها، وبعدين ننزل بقى ايه بمكعبين زبده كده حلوين. يعني مش هتلاقوا التشويحه دي بتخلي اللحمه تضيع الزفاره اللي فيها، بتبقى حلوه قوي. وننزل بقى باي بهارات احنا ايه نحبها، يعني البهارات اللي بنحبها نحطها. بس الزبده تدوب شويه ونشتغل على طول. لو احنا بقى ايه يعني مش هنشتغل على طول، ممكن بقى ايه نحط معلقه زيت عشان الزبده ما تتحرقش. هنجيب بقى العكاوي، يعني بصوا طعمها تحفه قوي، ولا زفره ولا حاجه. بس هنحط بقى ايه فصوص حبهان كده يعني يتشوحوا شويه مع الزبده، بيعملوا ريحه حلوه قوي. وممكن ورق لوري، يعني الموجود عندنا من البهارات ننزل بيها. احنا غسلينها طبعا كويس قوي اللحمه. ولو فيها حاجه كده يعني بيبقى فيها ساعات ايه زي شعر كده، ممكن ايه يعني نشوفه نشيله يعني. بس وننزل بقى نشوحها كده لحد ما لونها يبقى ايه بني. يعني صراحه حته لحمه تحفه، طعمها حلو قوي. بس كتير من الناس ايه يعني يقولوا لا ده بتبقى زفره مش عارف ايه، لكن لا بصراحه هي طعمها حلو قوي. بس لما بتتعمل ايه يعني تتعمل صح، بتلاقوها ايه الزفاره بتاعتها راحت خالص. يعني التشويحه دي بتضيع اي حاجه. مع فصوص الحبهان، مع مستكه، مع ورق لوري، هتلاقوا كل ده بقى ايه كل الزفاره بتاعت اللحمه ما بيبقاش فيها حاجه خالص، يعني بتبقى زفره خالص. البصل بقى وفصوص الثوم والطماطم، وممكن جزر كمان. ونقلب كده شويه ونسيبهم كده ايه يعني يتشوحوا مع بعض شويه، وبعد كده ايه ننزل بقى بميه مغليه. بس الاول هنحط 7 بهارات. وهنحط ايه كمان فلفل اسود بس مش كتير، عشان ما يغمقلناش الشوربه. او لو عندنا فلفل اسود اللي هو الحصى يعني، ممكن نحط منه، عشان الشوربه بتبقى غامقه من الفلفل الاسود اللي هو الناعم. بس وننزل بميه مغليه بقى عشان ايه اللحمه تستوي بسرعه. من لو نزلنا بميه عاديه كده هتلاقوا اللحمه ايه لا بقت ناشفه كده ومش هتستوي بسهوله معانا. وهنحط ملح بس مش كتير، يعني نحط ايه نص معلقه ملح كده تدي طعم حلو بس. وفي الاخر بقى في اخر غلوتين كده نحط بقى ايه الملح بتاعها، هندوق ونشوف ونحط الملح ايه اللي احنا بنحبه يعني نخليها ايه طعمها حلو. بس ونسيبها تغلي بقى كده مع نفسها وتستوي. وبعد كده نبدأ نعمل ايه بقى الصلصة بتاعة البامية. هننزل برضو بزبدة، وكده بنعمل رز برضو، عملنا رز ابيض حطيناه جنبينا كده. وننزل بقى بمكعبين زبدة، وبرضو نسيبهم ايه يدوبوا شوية. وبعد كده معانا توم مفروم وبصلاية مفرومة، يعني رز توم كده حلوة مفرومة وبصلاية كده. الزبدة بقى ايه دابت. هننزل بقى بالبصل، يعني سهلة قوي والله. وطاجن بصوا بامية طلع تحفة قوي. ونشوح بقى البصل، يعني احنا مخرطينه على ايدينا كمان، مش يعني مش في الكبة ولا حاجة، يعني بتبقى حاجة بسيطة كده بنشتغل بايدينا. والثوم ننزل بيه بقى بعد شوية، بتلاقوا الريحة طلعت بقى ايه تحفة قوي. يعني البامية بتبقى بتحب الثوم يعني. نقلب بقى لحد ايه ما اللون يبقى ذهبي كده فاتح. وبعد كده ننزل بقى ايه بالعصير الطماطم.
الاكلات دي عايزه الشتاء، بس احنا بقى ايه يعني مضطرين بقى نعمل الحاجات الحلوه دي. يعني برضو ساعات كده ايه نلاقي يعني بنعمل حاجات خفيفه، وبرضو بنبقوا عايزين حاجات برضو ايه يعني طبيخ وكده. برضو 7 بهارات، وهنحط برضو فلفل اسمر، ونزود شويه برضو الباميه بتلاقوها ايه بتحب الفلفل الاسمر، يبقى طعمها حلو قوي. وملح بقى. وهنزودها بقى ايه يعني لما الصلصه كده تتسبك، الطماطم تتسبك، هنزود بقى من الشوربه بتاعه العكاوي بس، ونسيبها بقى تتسبك مع نفسها كده. بصوا واللحمه بتغلي بقى الشوربه بتاعتها شكلها ايه واو. بصوا كده بقى اتسبكت. لما بتلاقوا ايه الماده الدهنيه يعني طلعت كده على الوش، تعرفوا ان هي ايه خلاص كده اتسبكت. ننزل بقى بالباميه. يعني دي باميه كانت موجوده في الفريزر. بصوا يعني هي لونها بيتغير شويه، بس اول ما بتغلي غلوتين كده ولا حاجه بتلاقوها لونها رجع تاني ايه في اللون اللي هو العادي بتاعها، وهي حتى طازه بتتعمل يعني. هنزود بقى من الشوربه اللي احنا بنعملها بتاعه العكاوي، نزود بقى الباميه ونغطي عليها لحد ايه ما تستوي. بس حتى الشوربه تلاقوها ايه كده جميله يعني حلوه قوي، ولا فيها زفاره ولا حاجه. يعني الايام دي بقى ايه نشتغل بقى حاجات كده ايه وصفات عيد الاضحى، يعني كلها بتبقى حاجات حلوه كده بقى. رقاق بقى، آه طاجن الباميه بالعكاوي التحفه ده، الفته، يعني حاجات كتيره قوي ايه حلوه قوي اتعودنا عليها وبنحبها يعني. بس هي اكلات عيد الاضحى كده ايه بتبقى المفروض كده يا سلام بقى في الشتاء بتدفي. بس ونغطي بقى كده. جبنا الطاجن اللي هنعمل فيه خلاص كده. الباميه بقى ايه يعني فاضلها حاجه بسيطه وتستوي، واللحمه نفس الكلام. فاحنا بقى ايه يعني هنكمل سواهم في الفرن، هياخدوا بقى طعم وريحه الفرن كده ايه بتبقى تحفه قوي. بس هنحط بقى العكاوي كده في الطاجن، وبعد كده ننزل بالباميه عليهم. يعني سهل قوي الموضوع والله، مش صعب ولا حاجه، بس الطعم يعني ايه تحفه. وبرده العكاوي ايه يعني فاضلها حاجه بسيطه قوي وتستوي. فاحنا ايه يعني هنكمل سواهم بقى في الفرن. ننزل بقى بالباميه التحفه دي. بس الباميه بقى المره دي ما عملنالهاش الطشه بتاعتها، ان هي مش محتاجه صراحه مع العكاوي الحلوه دي. يعني الطاجن مش محتاج طشه التوم، احنا زودنا التوم بقى واحنا بنحمره مع البصل، واكتفينا بكده يعني. زودت بقى شويه شوربه كده عشان ايه يعني اعرف ان انا ايه انزل بباقي الباميه كده بس. وهنحط قرن فلفل بقى يدي شكل وطعم حلو، ومش هيخلي لنا الطاجن حراق يعني ولا حاجه، لان احنا ايه مش فاتحينه، مش مقطعينه ولا فاتحينه ولا حاجه. هيدي طعم كده حلو وشكل، بس مش هيدينا حرقان يعني في الطاجن الباميه. مش هيبقى حراق ولا حامي ولا حاجه بس. وندخله الفرن بقى 10 دقايق ونطلعه. كده خلصنا بقى وطلعنا طاجن الباميه التحفه ده من الفرن. تعالوا كده شوفوا الجمال، حلو قوي وريحته ايه تحفه. بصوا الفلفل استوى بقى وبقى جميل قوي. يعني احنا كملنا السوا بتاعه في الفرن، يعني قعد ربع ساعه وطلعناه. الفلفل طبعا ومش هيبقى عامل يعني اي حاجه، الفلفل مش هيبقى حراق ولا حاجه عشان احنا حاطينه كده ايه كامل. بس كده. وقدمنا رز طبعا والشوربه، حاجه كده تحفه قوي. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب مع مطبخ فايزة أحمد. مع السلامه.